ايش قد طول هذا الاجتماع؟ هذا ايش قد طول هو هاي اللمة والله القعدة؟ ترى اجتماع 7 دقائق، يعني تعرفون انتم ايش قد، ما اريد ادخل يعني بتفاصيل دقيقه. 7 دقائق اجتماع؟ ترى 7 دقائق هاي بين ما توصل للصاله، لان بيت هادي ما شاء الله، يعني توصل للاستقبال مالته تحتاج نص ساعه، وانت تعرف اكيد راتب البرلمان يكفي تبني هيك بيت اصلا، بس عندك الاضاءة مال البيت والطبلات شوي نشاز. احنا وين كنا؟ وين كنا؟ نرجع الحلقة لمجاريها. الاجتماع 7 دقائق، يعني المخرج الوحيد اللي صار بهذا الاجتماع هو السيد قال لهم يلا سووا لي مخرج اريد اطلع. لا و7 دقائق وياها غدا، ايش مغديهم؟ شيبس؟ شنو هذا؟ وانا جاي اسال المخرجات، يعني شو طرحت مواضيع بالله بهيك لقاء مهم طول 7 دقائق؟ أثناء وقت مأدبة الغداء حصلت مشادة كلامية بين مقتدى الصدر وقيس الخزعلي أدت إلى انزعاج الأخير، وخرج تاركا الاجتماع، ولم يحصل أي توافق من الذي كان مقررا أن يناقش. نريد أن نكون متفائلين أكثر من اللازم، ما زلنا في وضع التشاؤل. والله انا كنت كلش متشائل بهذا الاجتماع، عبالي تنطرح بمواضيع مهمه، بس ثليج وتشاؤل يعني هوايه. الشيء الوحيد اللي انطرح بهذا الاجتماع هو احنا انطرحنا زواج، الله يكبر. قيس والسيد متعاركين على الغداء، خو ما تعاركوا على اللحمة كبيره. هد اللحمة قيس، هد اللحمة قيس، هدها حبيبي هدها، هاي الصينية كلها لي، يعني 73 مقعد، وقف وقف.